تمام شايلين بطرخه من جوه. ايوه حاجه برضك ما شاء الله كده. اه ما شاء الله. ايوه بس ما شاء الله ده كله مطروح. جميل ما شاء الله ربنا يوسع عليكم. اي بقى دي اسماك هنا هو في شارع الحنفيه بالعجمي بالبطار اسكندريه طبعا. اسماك عايز بيوم السبع يغني الليله لا يغني. الزيت دي تدي للسمك طعم وتشد لحمه.
بتدي ريحه الفحم مع الدخان اللي بيطلع معاك. رز على المعمول. بس احنا طبعا صعب نعمله في البيت ده لانه بيعمل دخان كتير. بيعمل دخان كتير عشان حاجه عندك محشوره. ايوه ما انا عارفه اهو. الدخان طالع عشان قطع على طول. يبقى احنا لما احنا بنشوي البوري بالرده ممكن او السمكه عامه بالرده ممكن نحط عليه زيت من فوق، ده بيظبط طعمه يعني بيخلي طعمه احلى. يعني سنه ملح كده مع الرده ماشي برده تدي السمك طعم حلو. ماشي الله ينور بصراحه تعب. ده ايه بولتي؟ ده بولتي سنجاري يا جماعه. شويه كمان علشان السنجاري الفرق بتاع الزيت بتاعه يديله طعم الفحم شويه بتاعه. تمام اهو نحطله بقى في الزيت كمان. يجي تاني الله يبارك لك. ان شاء الله. شكرا. السلام عليكم. شكرا. الله يخليك.